السلام عليكم les abonnés تاعنا تاع بلوغ الخير، مرحبا بكم من جديد ومرحبا بكم في حلقة جديده. اليوم الحلقة منوره، الحلقة في الشبوبي كما قال لك في الشباب. donc الله يخليكم ال partage، الله في قلب الايموجي. واه ما تكثروش les emojis، حبسونا غير les emojis باش ما يقطع لهمش، parce que شحال من client، شحال من متابع تاعنا ما يقطع له كي تشوف les emojis هادو يطلعوا بزاف يولي يقطع له. donc حبسونا غير les emojis باش ما تلاخروش في الاخر. donc الله يخليكم ال partage، ال partage، ال partage ال maximum، الله يخليكم ايه بارطاجونا ال maximum. هيا الله يخليكم ال partage، partage، الله يخليكم ال partage، ال partage، ال partage ال maximum، ايه بارطاجونا. راهي كاينه سلعه ما شاء الله، والله غير سلعه في الشباب. يا ضرا هاد ال service كي شباب، يا ضرا يا ضرا، ومازال راه كاين خير ومازال كاين خير، الله يبارك ما شاء الله. هيا ال partage الله يخليكم ال partage، شو كي داير الله يبارك، شو كي داير، شو كي داير الحطه تاعك شباب، شوف ومازال خير مازال خير. هيا partage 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 الله يخليكم ال maximum، طلعونا live باش نبداو الحلقة تاعنا تاع اليوم. راهي منورة الحلقة تاعنا تاع اليوم، راهي شابه راهي شابه راهي في الشباب. نفكروا les clients تاعنا بعداك اللي لحقوا معنا دروكا. المحل تاعنا راه متواجد على ال quatrième périphérique وهران بيرجي، رانا غير حدا dépôt l'essence صديقي، ماناش بعد تانيك ستاج تاع وهران، انا غير حداه. جي عند ستاج تاع وهران، تكتب غير bleu blanc ناخيل ولا في ال GPS، في ال GPS تكتب غير bleu blanc ناخيل يجيبك حتى لعندنا. sinon راه كاين تانيك فيديو توضيحي في la page، تدخل تانيك كاين فيديو توضيحي يجيبك حتى لعندنا ان شاء الله بحول الله. مواقيت المحل رانا نحلو من السبت للخميس، من 9 ل 9، من 9 ل 9. هيا الله يخليكم ال partage، طلعونا طلعونا طلعونا. اللي بغى الحطه هذه هي، اللي بغى الحطه عند bleu blanc ناخل محطه، بارك الله فيكم. service باب بزاف روعه، service روعه روعه، ومازال prix كي تسمع ال prix تعرف شنو كاين، باللي هذا ما شاء الله هذا روعه روعه روعه، والله غير اناقة نيشان الله يبارك، اناقة في الشباب. دوك غادي كاع نشوفوا ان شاء الله وحده بوحده. هيا الله يخليكم ال partage ال partage ال partage. دخلت ثاني service ساتي شباب بزاف ثاني، شو كي داير الله يبارك ما شاء الله، شو كي داير الله يبارك، فيهم les couleurs فيهم les motifs شابين شابين بزاف. والسومه والسومه يا درا ال service اهو كي داير هذا الله يبارك، ال service اهو شو شباب الله يبارك، شوف شو كي داير الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله، شو كي داير الله يبارك. كاين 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 les motifs فيهم روعه. service à table تانيك هذا، ها شو service café plutôt، شو كي داير الله يبارك ما شاء الله. هيا ال partage ال partage تانيك راه كاينه منها سلعه في الشباب، سلعه في الشباب. هيا الله يخليكم، هيا ال partage partage ال partage ال partage، هيا طلعونا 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 الله يخليكم طلعونا. شو كي داير الله يبارك، شو كي داير، شوف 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 شوف. هيا الله يخليكم، هيا les emojis هادو ما يديروهمش، واه راهم يكثرون les emojis. مدام امي ثم امي الله يخليك، مدام امي ثم امي، les emojis هادي هادو هما اللي راهم يقطعوا ال live بزاف. كاين ناس يقطع لها ال live بهاد les emojis. الله يخليك الله يخليك مدام، ديرنا غير j'aime commentaire، j'aime commentaire باش كاع الناس تتبع معنا الله يخليك. هيا ال partage ال partage، هيا بسم الله على بركة الله نبداو. ها طلع لنا ال live غاية بصح نزيدو زيدو طلعوا زيدو طلعوا. هيا نبداو بسم الله على بركة الله بهذا ال service. هذا ال service تبع مليح، تبعني مليح، تبع مليح. شو كي داير الله يبارك، شوف شو الحطه تاعك كي دايرة. هذا الصغير تبع مليح، فيه الصغير والكبير، فيه 24 pièces، 24 pièces. هذا الصغير تاعه شو كي داير، نقول لك الكبير تاعه شو الكبير تاعه ثاني شباب، شو الكبير تاعه كي داير، شو كي داير الله يبارك، شو كي داير الله يبارك، شوف ما شاء الله روعه والله غير روعه. حطه شو هذا ال motif اللي فيه هنايا تاع ال papillon، motif شباب بزاف هذا تاع البابيون، هذا روعه بورسلان نيشان، حاجة شابه بزاف en céramique، ها finition ال doré تاعه ما يطير ما يحول ما والو، شو الله يبارك تاعه شباب بزاف. شحال دار السومه، تبع معايا السومه. هذا 24 pièces، ها هو هذا فيه deux boîtes، فيه الصغير وفيه الكبير، 24 pièces. شو شحال؟ 745 745. هيا علم الغايب علم الغايب، 745 745 24 pièces، 24 pièces. هيا علم الغايب، راه كاينه la quantité ما شاء الله. ها هادي راهي كاينه la quantité ما شاء الله. شوف الله يبارك، السومه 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 هبال نيشان، 745 745 745 الله يبارك. شو كي داير ما شاء الله، حطه ولا اروع، حطه ولا اروع. نحطها لكم هنا باش تشوفوه مليح. يا درا ها هذا حطه ولا اروع الله يبارك، حطه ولا اروع. هي طاقي طاقي الحباب طاقي الحباب طاقي الحباب. زيد ها الزاوية، ها الصغير تاعه، شو الصغير تاعك شباب، ها ها هذا الكبير وها هذا الصغير، فيه 24 pièces الله يخليك، فيه 24 pièces. الله يخليكم الله يخليكم، خليونا من les emojis، ما تكثروش les emojis باش الناس ما تقطعلهاش ال live. donc هذا قلنا كبير وصغير 24 pièces. ها ال prix تاعه 745، 745. ما شاء الله. زيد ارواح، تبعني مليح، تبعني. ها الموديل الزوج، ها الموديل الزوج، تبعني مليح. شو كي داير، الله يبارك، شوف شو كي داير، الله يبارك، كبيره. شوف هذا café au lait، حاجة كبيرة بالبزاف. شو كي داير، الله يبارك، ها روعه روعه. شو كي داير، الله يبارك. هذا ثاني حط، الله يبارك، هذا الكبير. دوك نشوفوا الصغير تاعه، ها هو الصغير تاعه. هذا ثاني 24 pièces، 24 pièces، ما شاء الله، 24 pièces. هيا ال partage اللي يخليكم، ال partage. هذا ثاني 24 pièces، 24 pièces. ها هذا كاين كبير وكاين صغير تاعه، هذا الصغير وهذا الكبير. شحال شحال prix؟ شحال prix؟ شحال prix؟ 745 ثاني هذا. شوف الله يبارك la quantité اللي راهي واجده، شوف la quantité اللي راهي كاينه، ما شاء الله، راهي كاينه quantité في الشباب. donc هادي 745 فيه 24 pièces، كبير وصغير. ها هو هنا كبير وصغير، ستة كبار وستة صغار، بهم ب les sous-tasses تاعهم، 24 pièces. شحال؟ 745، 745. ارواح porte-gâteau، شوف شباب، الله يبارك، porte-gâteau جبنا منه كمل وعاود نجيبو منه. شوف كي داير، الله يبارك. ها اللي دا هاد la gamme، اللي دا هاد la gamme كاع. شوف تبعني مليح، شحال prix؟ 160، 160 mille. تبع les motifs اللي فيه. ها الاول، ها الزوج، ها الثالث. شوف كي داير الثالث، الله يبارك. ارواح، كاين حبه ثاني في الرابع، ها الرابع. اي اللي بغى، اللي دا ال service هذا ما ينساش porte-gâteau تاعه يجي حطه شباب في la table، شباب بالبزاف. هذا ثاني، هذا روعه. شحال prix؟ 160 الف، 160 mille، 160 الف. porte-gâteau deux niveaux 160 ب 160. هذا كان يدير 220، 225، راه 160 الف. واه، 160 الف، 160 mille، 160 الف، ما شاء الله. والله كاين. ها شو كاين les modèles، هادو les modèles اللي راهم فيه. هيا الله يخليكم، الله يخليكم، نقصوا لنا غير من les émojis، الله يخليكم les émojis نقصوا منهم. زيد دخلنا لكم service اتي في الحطه، service اتي في الاناقه، ما شاء الله. شو كي داير، الله يبارك، شو كي داير، الله يبارك. حطه نيشان روعه، والله غير روعه، ما شاء الله. زيد شو شحال في ال motif. هذا الاول، ها الزوج، تبعني مليح، ها الزوج شو كي داير، الله يبارك. الزوج ثاني شباب بزاف. زيد ها الثالث شو كي داير، الله يبارك، ثاني في الثالث. شوف الثالث روعه روعه الثالث. زيد ارواح، مازال ما كملنا. ها الرابع، ها الرابع فيه ربعه تاع les motifs. service اتي فيه ربعه تاع les motifs، شباب بزاف. هذا فيه ربعه تاع les motifs. شحال دار prix؟ شحال دار؟ شحال دار؟ 350 mille، 350 الف، 350 الف. شو la boîte تاعك كي دايرة، شو l'emballage تاعك يا شباب؟ 350 الف. هذا ثاني ديرها cadeau، يجيك شباب بزاف، 350 الف. كاين argent، كاين doré. شو شباب، كاين argent وكاين doré. هيا 350 الف، 350 mille. طاقي طاقي حبابيه، partagez له، partagez له باش يجي. شو كاين؟ زيد ارواح، service à carafe، service à carafe، service à carafe بيب les verres à pied. شو كي داير، الله يبارك، حاجة روعه، حاجة شابه، حاجة انا direct، ما شاء الله. service à carafe شباب بالبزاف. ها هذا شوف، تبع مليح. شو la carafe تاعك شابه، شو la carafe تاع، شو la carafe تاعك شابه. شوف même ال motif شباب بالبزاف، روعه روعه. هذا فيه le verre à pied، تبع مليح، هذا فيه le verre à pied. عدد 790، دار 790، ما شاء الله. service في شباب. ها شو كي داير، الله يبارك، شوف شو كي داير، الله يبارك، ما شاء الله، شباب بالبزاف. la finition تانيك حاجة شابه روعه، الزاج صافي، شباب شباب. هذا شباب شحال دار؟ 790 الف. 6 verres à pied مع la carafe تاعها 790 الف. زيد تبع معايا، كاين تانيك le verre، le verre à eau. شوف شوف le verre à eau تانيك شباب بزاف. هذا فيه le verre à eau، هذا فيه كاس normal عادي. شوف كي شباب تانيك، وفيه la carafe تانيك، la carafe غير هي mais فيه ال verre à eau normal. هذا ستة تانيك، ستة كيما هكذا و la carafe تاعها. شحال دارت؟ 750 الف، 750 mille، 750. شوف كي شباب، الله يبارك، شوف شو كي داير، روعه، حطه نيشان، الله يبارك. هي ال partage، partagez. 750 الف، الله يبارك، 750 mille، شباب بالبزاف. زيد ما كملتش، ما كملتش. كاين تانيك فيه اللي يبغي الكاس صغير، الكاس صغير جاي bas، هذاك ال haut، هذا ال bas. شوف شباب، الله يبارك. ها هذا الثاني روعه، ستة، même la carafe، toujours même la carafe، mais ال verre جاي bas. شوف شباب، الله يبارك، شباب بالبزاف. حطه تاعها même الحكمة تاعها شابه بالبزاف. شحال دار prix؟ شو شحال دار؟ 690 الف، 690 mille، 690 الف. فيه 6، ستة كيما هكذا و la carafe، ستة كيما هكا و la carafe. شوف شباب، الله يبارك، حطه نيشان. شحال دار؟ 690 الف. ها la quantité ما شاء الله راهي كاينه، راهي كاينه. service تاع القلب راه تاني disponible، 24 pièces، 24 pièces، 24 pièces. شحال دار؟ 650 الف. كاين في ال noir وكاين في ال brun، وكاين في ال brun. هذا فيه كمية محدوده، هذا فيه كمية محدوده. زيد هذا بقى لنا le dernier في ال noir، هذا بقى لنا le dernier في ال noir، وهذا بقى لنا le dernier في ال rose. هذا ورينا لكم اليوم باش الناس تلحق، باش يقول لي. ما بقاش ولا بقى ولا ما كاينش ولا كاين. هذا هو اللي بقى، هذا هو اللي راح. هذا كاين هذا في ال vert اللي عنده الحطه والصالون في ال vert. شوف شباب الله يبارك، شباب بزاف. هذا ثاني فيه 24 pièces. شو شحال دار؟ 630 الف، 630 mille، ما شاء الله، 630 الف. زيد كاين هذا ثاني 24 pièces، 24 pièces ثاني toujours في ال vert. هادو les couleurs اللي راهم كاين هنا. هذا ال vert هذا ما بقى لنا فيه 630 الف، 630 mille. اروح ما كملتش، اروح. كاين منا ثاني، تبعني مليح، طاس طاس ثاني في الشباب. هذا تاع ال huit شباب بزاف. شو الحطه تاعك كي دايرة؟ فيه كبير وصغير، 24 pièces، 24 pièces، 24 pièces. هذا راه ب 780. واه، هذا راه ب 780. هذا كان يدير قريب 14 مليون 400، راه دروك ب 780، 780 الف. زيد كاين في ال blanc، كاين في ال blanc، كاين في ال blanc، راه disponible في ال blanc. طاسو طاس في الشباب، 24 pièces، راه كاين في ال blanc 780 الف، 24 pièces ب 780 الف. يا درا هاد الحطه، يا درا هاد الحطه. هذا deuxième motif. شوف شباب الله يبارك، روعه روعه. هذا ثاني ما شاء الله، ثاني فيه كبير وصغير، 24 pièces، 24 pièces، كبير وصغير. شو les couleurs اللي فيه؟ كاين même هاد la couleur في ال gris. هذا اللي عنده salon gris يجي حطه، يجي حطه والله غير ما شاء الله. هذا روعه، الاناقة نيشان. شوف شباب، هذا فيه كبير وصغير، 24 pièces، 24 pièces. زيد وكاين ثاني في ال blanc، اللي يبغي ال blanc، محبين الابيض كاين. ها هذا فيه 24 pièces toujours، 24 pièces، كبير وصغير، toujours ال prix 780. ها هذا ال prix 780 الف، ما شاء الله، 780 تاع الفراشة. السومه نعاود نولي لك، ما كاش مشكل مدام. تاع الفراشة ها هذا، ها هذا تاع الفراشة شو شحال يدير؟ 745 mille. روعه روعه، هذا هو الاناقة نيشان، ما شاء الله، روعه الاناقة هذا نيشان. ها وراهي كاينه la quantité، ما شاء الله. ها وراهي كاينه la quantité. ها على بالي بلي تاع فراشة السومه، تاع فراشة السومه. هاني جيتك، ها مدام، ها هذا ديري capture d'écran. ها 745، 745 mille، 24 pièces madame، 24 pièces بشحال؟ 745 الف. هيا ال partage، ال partage، ال partage كما العاده. عاود كما عاودتونا عاودونا، الله يخليكم. même les porte-gâteaux راهم disponibles. ها هو هنا، même les porte-gâteaux راهم disponibles. هادو راهم ب 160 الف، 160 mille، 160، ب 160 الف، 160 mille، ما شاء الله. حلونا بالجمعه، والله غير ماذا بينا نحلوا بالجمعه، mais الله غالب، والله لا عندنا غير هذيك la journée اللي انا نريحوا فيها. ان شاء الله، ان شاء الله بالك possibilité، ان شاء الله بالك نولوا نحلوا بالجمعه، mais وين ما على باليش، الله غالب. دوك نشوفوا وندرسوا القضية ان شاء الله بحول الله. donc هذه هي سلعتنا تاع اليوم، وهذه هي حلقتنا تاع اليوم. على بالي بلي كانت خفيف ظريف، mais parce que علاه رانا غير بشوية بشويه، ما باين نخلعوكم direct. راهي كاينه سلعه كل يوم كل يوم كل يوم راهي تدخل، وغدوه ثاني ما شاء الله راهي كاين سلعه في الشباب، كاين variété، كاين ال chope، كاين نجي نوريكم غير هذا ال porte-épices راه disponible، مازال كاين ال porte-épices. ها هذا كاع les modèles وراهم بالسومه الشابه، والسومه الشابة هادو اللي ورينا لكم في ال live la dernière fois. mais راه كاين ثاني، راه هذه اللي راه باقي stock تاعها اللي راه باقي. كما قلنا لكم غدوه ان شاء الله ثاني راهي كاينه سلعه في الشباب. رانا شوية مع نلقاو معنا شوية نسقموا شوية الحانوت، على بالنا باللي شبعنا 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 معايا، mais bon الحمد لله. donc الحمد لله رانا نسيو نسقدوا الحانوت، mais الحمد لله راه يتلقى، راه يتسقد شوية الحانوت باش الناس كي يدور à l'aise. même les prix، على بالي باللي كاين شحال من السلعة ما راناش فيها les prix سلعه فيها، mais الحال الله غالب، سامحونا على هذا، والله نتاسف بزاف على هذا الامر، mais الحمد لله رانا نسيو نسقدوها ان شاء الله بحول الله. عليها رانا غير بشوية بشوية نسقدو. donc غدوه ان شاء الله نتلاقوا غدوه ان شاء الله في سلعه جديده، في حلقة جديده. راهي كاينه السلعة ما شاء الله غدوه. ما تراطوش، ما تراطوش، ما تراطوش ال live، هي ما تراطوش، ما تراطوناش ال live تاع غدوه ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتلاقوا غدوه ان شاء الله بحول الله، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.